هنا في ميدان الشحانية، والإسعافات موجودة اللي نحتاجها في أشواط الرموز. نعم يا رفاق، ليلة استثنائية بكل ما تعني الكلمة من معنى. لماذا؟ لأن ال8 كيلومترات حضرت، لأنها مسافة التكتيك والتكنيك تواجدت كذلك مع الشعارات الكبيرة والعملاقة والأسماء القوية جدا. نعم، الأسماء القوية جدا الليلة حضرت، وكذلك من أجل ليس كمشاركة وإنما من أجل تحقيق الرموز. ولكن السؤال، هل في سيطرة من شعار معين؟ هذا ما سنتعرف عليه لاحقا. المنظر هذا دائما نشاهده قبل الرموز، ما قبل الرموز. السلام عليكم، مرحبا وسهلا، يلا حيه، يا مرحبا، امورك طيبه. ابو بريك، يعني الى متى انتم مصرين على السلاله هذه؟ دائما التواجد في كل شوط، حتى الليل متواجده؟ السلالة هاي طال عمرك هي السلالة اللي نمتلكها. هي السلالة اللي اقول لك اللي اكثر عندنا ومحافظين عليها من سنين. ليه دخلتوا الليله الرمز؟ دخلنا الرمز متاملين الله يوفقنا ان شاء الله. متاملين فيها، ظني فيها. مو بانها مشاركه فقط. لا، ناقة سابق. سابق لقية، سابق جدعة، ونقول الله كريم ان شاء الله. تتفق عند من يقول بان الليله من اقوى الامسيات ستحدث في الشحانيه؟ نعم، على كثر المهرجانات الموازية لهذا المهرجان، إلا كل الشعارات العملاقة والشعارات الكبيرة شاهدناها موجودة. بس انتم اخترتوا الشوط هذا. اخترنا الشوط هذا لأنها نتاج، ما لها شوط غيره. لا، بس انتم اخترتوا الليله هذه يعني انكم تكونوا في الرموز. اي. يعني كنا نكون في الرموز و كان بامكانكم تروحون في مهرجان ثاني او مهرجان. لا، بنروح بنشارك الليلة وبنشارك في كل المهرجانات. يعني الأمور طيبة. وراه الرمز. الأمور طيبة، نسأل الله التوفيق. وراه الرمز. وراه. ما يتراجع. لا، نسأل الله التوفيق. هي ناقة لو ما هي بقوية ومتأملين فيها خير ودينا شوط سيارة، لكن ما لها شوط الرمز، تجيبه ما تجيبه، لو ما جابت الليلة بتجيبه ليلة ثانية. الله احفظ يوفقك التصريح ان شاء هذا. الله. احفظ التصريح هذا إذا عندك. ما جابت اذا ما الليلة- جابت الليلة وعدك، اذا الله اعطاها الصحة والعافية تجيبه في هنا ولا في ميدان ثاني، بس بتجيبه. بس الموسم هذا نبغيها. الموسم هذا بتجيبه باذن الله، اذا هي طيبة وبخير. اذا ما جابت الليلة بتجيبه الليالي الجاية. يا رجال في ثنايا مروح أنا في بقول لك ثنايا شيء. في ثنايا كوارث. انا اعرف في ثنايا كوارث وسبق وهلا مضمرين وعلى عين وراس، لكن انا عندي نوعية، انا مروح الليلة بنوعية حاط ثقتي فيها. الله يوفق، مصيحه. وياك، نعم صحيح. أمسية ليس كمثلها كما تحدثنا سابقا يا إخواني. هذه الليلة غير، هذه الليلة غير. شعار بن حماد أول الحاضرين، أول المتواجدين. قرموشة هذه، ها قرموشة، هذه قرموشة، قرموشة خطيرة، ها ايوه قرموشه هذه قلنا لكم خطيره ومميزه. وقرموشه، هل انت تعين ما تحملين من شعار كبير فوق هذا العاتق؟ يعني صراحه انت محمله بامانه كبيره جدا، عليك شعار بن حماد، مو باي شعار، يعني شعار كبير. بسم الله بسم الله، شعار كبير، بسم الله فخر الرحمن، امورها طيب، بسم الله ما شاء الله. هنا كذلك شعار بن حماد، شعار الصعب، الصعب في ركابه صعايب بن مرخان. وين كفو؟ كفو الجانب الثاني، ها؟ هناك كفو، ها؟ يعني هذه زاهية، وش الثانية؟ ها؟ نغم على أنغام المنافسة والرموز، وهذه زاهية كذلك. تقديرا واحتراما لهذا الشعار المرشح، لهذا الشعار المرشح بهذه الليلة، الليلة التراثية المميزة، شعار بن زيتون. ها؟ مستهدفين أكثر من رمز أنتم، ها؟ تبغون أكثر من رمز، صحيح؟ أربعة رموز ولا ثلاثة؟ أنت لا مستهدفين كم رمز؟ لا داخلين في كم رمز؟ داخلين في كم رمز؟ أربعة ولا ثلاثة؟ لا ها ما تعرفون، ما شاء الله وصلتوا لمرحلة ما تعرفون كم رمز؟ ما شاء الله الرحمن، ما ألومكم. شعار بن زيتون، أنتم بقيادة بن زيتون المجازف ابن منازف البار. هذا هو بن زيتون. ليه قلنا عليه ترشيحات؟ لأنه واحد من المرشحين واللي اتفقوا عليه الخبراء وكذلك الشارع الرياضي بأن سيكون بطلا في كم رمز، أو على الأقل في رمز. المدينة أمورها طيبة يعني إن شاء الله، ها؟ جاهزة؟ ان شاء الله. مؤشرات طيبة؟ باذن الله. بن هيان الليلة كم رمز بقبضته إن شاء الله؟ اللي الله حياه الله. بس لا، كتوقعات يعني وأمنيات. مقدمين حلال طيب، نتمنى في كم رمز مقدمين؟ في كل الرموز. من الأول إلى السادس؟ نعم. أشكرك والله. أنا يا رجل مستهدفين. مرحبا وسهلا. والله، هلا يلا بالله. حي بس الله على يحييك. الشمس كذا. ايوه. شو الاخبار؟ شو العلوم؟ طيب يا اخي. ناموس الصباح. تستاهل خير من الله. لا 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 لا، المؤشرات طيبة. الحمد لله على كل شيء. المؤشرات نحمد طيبة، الله على كل طيبة، شيء. طيبة نحمد الله الليلة. على كل شيء. في الاسماء القوية متواجدة بشعر بالمنانه. نعم. امات النواميس والتراشيح. والله جاهزين وغيرنا جاهز والباقي على الله سبحانه وتعالى. مستهدفين كم رمز؟ والله مستهدفين رموز الانتاج. اثنين. هي نعم. بس بن زيتون مرشح ترشيحات يعني كثيرة صراحة الرجل. والله في الشوط ما بلحن وبن زيتون يا ابو سيف، في الشوط بلحن وبن زيتون وغيرنا وغيرنا وكل اللي ملوح يدور رمز. لكن لا، اصحاب الترشيحات احنا نتكلم. اصحاب ما في واحد ملوح في شوط رمز ما مرشح نفسه. بس لا، الشارع الرياضي. الشارع الرياضي شوف المطيه تختار، المطيه تختار، المطيه كل شيء يعني يكون. ايها يعني كل شيء. اي أنت ما عايق. انت ما تعرف يعني. تكون في يومها تظهر لك وحده ما حد مرشحنا ولا حد عنده خبرها، وهي سابقه ميادين فرعية وما حد عنده خبرها وتاخذ رمز عادي. بس انا من شفت تواجد العود خلاص عرفت ان الامور طيبة. والله حنقول لك حنجاهزين وغيرنا جاهز والباقي على الله سبحانه وتعالى. ما في حد خطير على من اللحظات. كذلك من الشعارات المرشحة بهذه الليلة NA تواجد يا رفاق في هذه الأمسية بجحافل وغيرها من الأسماء الرنانة وغيرها من الأسماء الكبيرة. أوه. تواجدوا الجماعة، نعم تواجدوا وحضروا المسند بكذلك نوعياته المميزة. وهنا النيادي مرحبا. والله اذا شفت الاسماء كيف ما شفت الاسماء يا خالد وانت رجل مراقب للحدث من البداية من أكيد. المسند هادي النيادي بن مرخان كل الشعارات متواجدة كلها. فيه ناقة الله اعلم انها اذا هي موجودة يعني إيه؟ عند عبد الهادي بن خليل سبوق. ذراء لا ناسي اسمها حاليا. بس يعني هذه خطيرة الليلة. نعم اذا خطير. تواجد بالنوعيه هذه. نعم اللي في بالك. صحيح. هي من شراي العام؟ العام من شراي ماخذ رمز العام. في بعد الظفر الفحص. في قطر. في قطر. نعم ماخذ رمز. من شرايه؟ من عند بن بعيران. اوه اتوقع انها متواجدة. اتوقع اذا متواجدة لها يعني الشلفه بتكون خطيرة. لا خطيرة. ما اقدر اقول. طيب التوقيت كم؟ يلا الجو هادي. ممكن 12 و10 20 حولها. 12 و20؟ في ناس يتوقعون كسر 12. لا كسر 12 صعب، لازم نادر نفس المهند. نادر يعني. نادر. اما شيء يكسره من طبعا مستحيل. بس يمكن تساعد العوامل الاخرى يعني النوعية، الارضية. الارضية والجو. نعم لكن صعب. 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 كسر التيم صعب. وكسر الخمس يعني 12 و4 12 بعد صعب؟ ممكن. بس انت رحت من عند 12 و20 يعني فرق شاسع. لا 12 و20 هذا المنطقي يعني كل سنة تقريبا حول الايام هذه. نعم وفقك الله. وياك الله. اما ها هنا كذلك زاوية اخرى، زاوية اخرى كذلك ها هنا. مرحبا مسهلا متعب. مرحبا يا متعب، مرحبا وصاحب الترشيحات. الترشيحات كلها على عاتق هذا النجم، هذا البطل الكبير. يا مرحبا ومسهلا والله. شنو العلوم؟ زينة. المعنويات عالية. طيبة. جاهزين لاستلام الخنجر ان شاء الله. ها؟ كريم. بس الخنجر الليلة صعبة نوعا ما يعني. عند الله. ها؟ كل شيء عند الله، ان شاء الله انه سهل، لكن كمعطيات يعني. المعطيات الله كريم ان شاء الله. اربع قعدان كلها خطيرة معكم داخله. ها؟ ما عليهم. ما عليهم ها؟ احنا وياهم تحت الله. الله يوفق، بس انت هاشم متفائل انت؟ ان شاء الله. الابتسامة وينها؟ مرحبا وسهلا بذمتي. انا بعد كذلك المرشح الاخر، اوه الفايز، هذا الفايز، وهذا بن سند يشد على الفايز. وفقك الله يا بن سند، الله يوفقك. ليلة الوعد الكبيرة الليلة، الليلة ليلة الاختبار الحقيقي. ها؟ الله كريم. لم يتبقى الا اقل من نص ساعة، بس اقول لك يعني الوضع ان شاء الله انه والله نقول ان شاء الله. ما في توتر. ها؟ لا توتر ما في، بس الواقي هذا مال الكهرب. إيه. خبر اول مرة نشد به. ايه اموره طيبة يعني، اهم شيء. اي نرتب الوضع. اي بس ارتب، اهم شيء هذا، اهم شيء اقول لك يعني. كذلك شعار بن جبران من الشعارات المميزة، هو الاخر متواجد، نعم، بامسيه استثنائية، الكل متواجد. مرحبا مرحبا ومسهلا، اهلا وسهلا. يا مرحبا فيك. ما بركض شيء، ما بركض شيء. ما شيء ها؟ لا. حاضر هنا بالتحضير وانت غير التحضير، وعندك هذا. نقول ان شاء الله. ها؟ نقول ان شاء الله. شوف نتحضر. أيوة. لا تتعذر. بتاتا. بتاتا. حييت قدام ولا يت ورا. لا تقول لا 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 لا، ما في وما ادري شو، مريض وتعبان. لا لا، اي تعبان ومريض خله هناك تلعب في العزبة ولا في العزبة. العزبة. اما شوف اللي جايين هني اليوم. إيه؟ كلهم يدورون رمز. كلهم اللي يبحثون. بيتعذب يقول والله اول اشتراك، اول اشتراك ما يركضوني. يركض طعامكم ركاضا عادي. ايوه. وخلاف اياه. اما طال عمرك تجي تدور رمز ولا لا تتعذب. بس يقول لك عم هنا يقول لك ابغى اداحمهم الليلة، بس ابغى اداحمهم. يسوي زحمة. لا اداحمهم يعني احتكاك. انا احتكاك. ودك انه يطلعون من ركض كامل ولا يخلوه يركض. بس لا احتكاك يقول لك يا احتكاك في الاشواط هاي، شو احتكاك في الرمز؟ نعم ابغى يدخل احتكاك في الرمز. عقب بطلب منه انا. متى يطلب منه؟ في الرمز الثاني. لا لا اخوي راح قعود، عندك قعود تبغى تجهزه وتروح في الرمز اندق خلاص راح. اتبشر بالخير. يعني انت ما تدخل الرمز الا بشيء جاهز. الرمز؟ لا بس بشيء جاهز. شيء جاهز؟ اما توك تجهز هذا تلعب على اسم لعب. ما براعي مطي، اسمح لي، اللي يقول جهز في الرمز ما براعي مطي. راعي المطي الصحيح اللي راعي المطي الصحيح يدخل مطيته صح وخلافه رزقه عند الله. اما يا قدام ولا يا ورا. هذه مطية طعمك شوربة غراض من الفكه. نعم ما فيها شيء. اما طعمك لا انا دخلت والله ومطيتي ما ادري ايش فيها وتعبان. لا لا ما هي تعبان. اركب عند العرب وخذ الرمز ولا ما عندك مشكلة. قول ركضت والله ما حالف الحظ. التعذر. لا لا العذر ما في فايده. ايه يعني بس والله يعني جهزوا انت؟ والله اللي يقول لك يا جهز والله ما اقدر اقول في سناب كلام. لكن لا انت اليوم رايح مع اربع اسماء كلها بطلة، كيف بتتجاوزها؟ عندهم بس لا عندهم بصير بطل مثلهم. لا بس في بحاول اسبقهم انا. لا بس في اسماء ماخذ رمزين يعني متعب. ونعم. ماخذ رمزين. متعب ونعم وراعي ونعم وكلهم ونعم. مرة اللي مدخل في الشوط كله ونعم. لكن لا الكفاءة الميداني ولا هم ما يحتاج؟ كفاءة ميدانية ما يحتاج، العرب طعام كفاءة ميدانية عندهم، طعام سبق وماخذات رموز وماخذات، وحنا نقرب عندهم. نقول ان شاء الله يوم نروحين بنسبقهم، نروحين طعام رمز. تبغي الرمز؟ بصرف يا الرمز ولا بلا؟ اما الرمز ولا طال عمرك ريع وكاضي يركض في السيارة ولا شوط، شوف له شوط نقدي اذا ما سوى شارك في يعني الليلة الاختبار الحقيقي لهذا البطل. ايوه الليلة اختبار حقيقي. اختبار حقيقي. انت امام اختبار حقيقي الليلة يا عزيزي. أيوة. امام اختبار حقيقي الليلة، بامكانك تنجح وبامكانك بس ان شاء الله انه ما يرسب. ينجح ان شاء الله. هو مذاكر ها؟ لا يشترك. مذاكر ها؟ لا يبغى جيد. شعار ابن سالمين من الشعارات المميزة كذلك، وهنا كذلك شعار من الشعارات البطلة المتوجة، نعم، بأمسية استثنائية. هذه هي الأسماء التي دخلت في معركة الشلفة المفتوحة. مرحبا ومسهلا بالشعارات بأكملها، كل الشعارات.